خدني أورهان، بترجاك تعال خدني. أورهان، أورهان، أنت منيح؟ أنا منيح. بس صدري عم يوجعني. تمام، رح نادي للدكتورة. تمام؟ أبوك صحي. خفنا عليك كتير. ما في شي بخوف، شفت عزرائيل شوي ورجعت، هذا كل شي. بشو حاسس هلأ؟ راسي عم يوجعني كأنه قنبلة رح تنفجر. انت صار لك 4 ايام نايم، لهيك طبيعي يوجعك راسك لهالدرجة هي. خلينا بالأول نعمل التحاليل كلها وبعدين بنحكي بكل شي رح يصير. رح ياخدوك على الرنين المغناطيسي بعد شوي، اتفقنا؟ ما في تتحرك بنوم، تمام؟ ايه. مين اللي ضربك؟ شفته شي؟ ما شفته. Karalar bağladın kehribar, hasretinden nefes alamıyorum. Göze aldım her şeyi, döndüm. Artık ölüm gelecekse de eyvallah.